السلام عليكم خوتي وخواتاتي متابعين قناتي الاعزاء. شخباركم؟ كديرين مع الصحه؟ يا كلشي على خير؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو وانتم في اتم الصحه والعافيه، وكيف ما ديما اللي لقى صحيحته راه الدنيا وما فيها. الحمد لله على كل حال، وعشركم مباركه بحلول شهر رجب. الله يدخل علينا وعليكم الصحه والسلامه ويبلغنا يا ربي شعبان ورمضان وحنا بخير وعلى خير مع احبابنا، واللي توفى الله يرحمه، واللي مازال في الحياة الله يعطيه طولة العمر. والحمد لله على كل حال. كنبغي نشكر المتابعين اللي كيتابعوا قناتي. شكرا لكم على كلامكم الزوين وعلى تعاليقكم اللي كتخليو ليا. فالهلا يخطيكم، شكرا لكم من القلب، شكرا على الدعم والتشجيع ديالكم. واللي مازال ما اشترك يشترك فضلا منكم وليس امر. والله يجازيكم كل خير. اللي دارك شي كليك او لا لايك او لا شي تعليق راه مكتوب عنده في ميزان حسناته بحول الله ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم غير واحد الفيديو خفيف ظريف به نهاري فطرنا بعد ما فطرت وكذا. تشهينا هكا طويجين غير انا ووليداتي. خديت واحد الفخيضه ديال الدجاج، قسمتها على جوج وشرملتها. تشهينا طويجين بالدجاج والبصله والفريت. فهنا شرمت دجيجه عادي، شرموله عاديه، شويه المروزيه ديال الدجاج الا كانت، والعطريه خلاص، شويه السكنجبير، شويه البزار، الكركم، دويمه السمن، وشويه ديال الحامض مصير انا ديجا عندي في الدار. فصافي بعد ما ما رقدتوش بزاف، غير شرملته بما قطعت البصله وصلت شميعنات صافي ورجعت. الطاجين ديال البصله والدجاج راه دغيا تيطيب الصراحه. صافي وهنا شديت بصيله شلطتها نص خليته لتحت وشويه درتو عليها من الفوق. يعني اسهل طاجين ممكن ديريه. الدجاج راه ماشي بالشرط ترقديه، تقدري غير تشرمليه. انا هنا راه مشعلاش الفران يلا مشعلاش على الطاجين بتاتا. انا هنا صوبته قاديته، وهذيك التغميره اللي بقات زدت على شويه ديال الزيت صافي، ورشيتها من الفوق. وعاد هنا شعلت البوطه وعلى نار مهيله. عرفتي واحد البصيله وواحد الطويجين ما شاء الله ما تشبعوش منه، ما شاء الله. طويجين بنين وكتشمي فيه ريحه الباديه. طويجين كتشمي فيه ريحه سنوات الطفوله. واحد الطويجين ما شاء الله ما شهيتكم فيه. غير جربوا هاد الطريقه راه ساهله. بصيله كبيره ودجيج مشرمل وشعلوا عليه البوطه وصافي. هنايا كنت دزت عجنت واحد شويه الميني بيتزا اولا لي بات البيتزا. هنا العجينه كنت شاركتها معاكم، العجينه اللي هي ساهله، غير الدقيق، الخميره ديال الدار، شويه الملح وسنيده صافي، وشويه ديال النيدو صافي، وخليتها تخمر، وشويه ديال الزعتر طيبت بحال هكينا وخليتها تخمر صافي. وجدا واحد شويه ديال عطريه بسطيلات الحوت راه كتجي خطيره، جربوها. من بعد خمرات دزت شكلتها بهاد السوبيره. عندكم تقاطع قطعوا بهم. انا السوبيره هذه في السمك ديالها تقريبا 10 حتى 11 سنتيم، جاو بين زوينين، ميني بيتزا. صافي شكلتهم على هذا الشكل هذا. العجين يكون رقيق، هذاك راه اللي كتشوفوا فيه راه زعتر، درت داك الزعتر الكبير ماشي البلدي. وجاو تبارك الله زويونين. السمك ديالهم راه غنوري لكم، ها هو السمك ديالهم بحال اش كيكون. صافي كتشكي واحد الشكات قليله بسميتو تخليهم يطيبوا. هنا من بعد دزت نقلي البطاطا. ها الطويجين ديالنا شوفوا ما شاء الله كيجي معسل ومعلك وزوين. وهنا الفريت ديالي انا كنديرو في الفران الصراحه. ساعه هاد المره قلت ندير لهم شويه ديال الزيت، نقليه في الزيت كيجي حتى هو زوين. شوف تبارك الله ما شاء الله، واحد طويجين ما شهيتكم فيه. وانا تعمدت نخلي شويه ديال التغميره على وديت ولدي كيبغي يغمس. وشوفوا الفريت تبارك الله كيفاش كتجي مقرمشه وزوينه. كندير لها غليه كيف ما القاعده، كيف ما راهم عارفين. كندير لها الغليه كطلع في مع شويه الخل، كنسقطرها وكنرش عليها شويه ديال النشا اولا دقيق الفورس صافي. هذا مكان وكنقليها. راه كتجي زوينه. عرفتي ولدي حدايا فضحني، ماما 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 فليت، ماما فليت، ماما فليت. باقي صغيور انا حيدت ليه وحده عطيتها له. هذا مكان اخوتي. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. والطريقه ديال الدجاج بالخصوص هنا خبيز ديال الدار. ما كاين ما احسن من خبز الدار الصراحه. وهذا هو الطويجين ديالنا. كتجي شي الطريقه ديالها سميتو اسهل ما يكون. اسهل حاجه ممكن ديريها انا ما يخلعكش. حاجه الوحيده والفريت. عرفتي انا الفريت شنو درت على اتساع؟ درت له ديك الغليه وخليته ينشف على خاطر بما طاب الطاجين صافي، وزربت عليها في القليه دغيا دغيا. هنا البيتزا ديالي من بعد ما وجدات كتجي على هذا الشكل هذا. السمك ديالها السمك ديال هكا شديته وخزنته. راه طريقه زوينه. ديك البسطيله ديال العطريه ديال بسطيلات الحوت. ولدي راه فضحني.
عطيت بصيله الحوت واحد راس معلقه، زيدو في العجين، راه كتعطي واحد اللذه واحد الفرق زوين. صافي هنا شكلتهم صراحه وخرجت لي هاد الوحيده هنا تقريبا شي نص كيلو ديال الطحين، عطاني واحد الكميه لا باس بها. يعني عندي ثلاثه ديال المجموعات، وعاد هذيك البيتزا المعينه. صافي انا درتهم في واحد البلاستيكه وغادي نديرهم في الثلاجه وقت ما بغيتهم. هي صراحه الباط ملي كديريهم كتهناي، كتبغي تجبدي، راه شاركت معكم الصلصه حتى هي اللي كتكون موجوده على اتساع، غير كتبغي ديري وصافي وكتوجديها دغيا في ساعه. هنا درت نشارك معكم المشتركات. بلا ما نحتاج نوصيكم، الله يجازيكم بخير. ما تبخلوش عليا بلايكاتكم وبارطاجيو الفيديو مع احبابكم، بارطاجيو القناه مع صحابكم ودعموني، الله يجازيكم بخير. وشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخير، راه كله افاده. يعني ما كنبخلش عليكم، فحتى نتوما ما تبخلوش عليا، الله يجازيكم بكل خير. كيف ما قلت لكم دزت نشارك معكم مشترياتي اللي خاصني صراحه. ما جبتش كلشي، خديت كيف ما شفتوا كيلو ديال الفين وكيلو ديال الفورص. خديت نجرب هذا السينيال هذا المبيض ديالو، يلا ولا دابا جديد حتى هويا. وخديت خمرت الحلوى كتبغيها تكون عندي في الدار، صراحه كنحتاجها. هذا مكان خديت هاد جوج فلون هادو، بغيت ندير بهم ديك الكيكه اللي دايره ضجه دابا. كاين اللي كيديرها بالليمون، كاين اللي كيديرها بهاد الفلون. بغيت نصايبها ان شاء الله وغنشاركها معكم بحول الله. خديت هاد جوج لي فلون هادو على ود هاد الغرض. غادي نجربها ونشاركها معكم ان شاء الله. بنتي كيعجبها بالنكهه الشوكولات، كنت غندير الليمون ولكن ما كيعجبوهاش هي اللي كيك بالليمون، فغندير هذيك اللي بالشوكولات ان شاء الله وغنشاركها معكم. خديت شويه ديال الثومه، خديت الكاكاو حتى هو غادي نحتاجو في الوصفه، لان الكاكاو غادي ندير به داك الكلاصاج اللي مع الفلون اولا الكريمه اللي مع الفلون. خديت واحد الكميه قليله، كنت باغا ناخذ الساشيات الساعه قلت العباط هو زوين. صافي وخديت ضامه السمن ضامتي حريره، غير باش نوريكم الفرق. هذه هي ضامتي حريره كتكون فيها المغرفه وكيكون فيها واحد البول هكا في الاحمر. وكاينه ضامتي السمن، انا ما كناخذش ديال الكنور، ما نكذبش عليكم، كناخذ ايديال ريحتها كتكون زوينه الصراحه. هذه هي ضامتي السمن كتكون فيها القله. وهذه خلاص ديال الحريره راه كتكون فيها هذه اللي فيها المغرف وفيها هذا البول فيها هادشي احمر، زعما الحريره حمراء، وهذيك ديال ضامتي السمن. صافي من بعد دزت نشارك معكم ما تبقى لان تقطع لي الفيديو. عندي هنا الكركم، عندي سكينجبير، خديت شويه من الحاجه صراحه. باقا عندي العطريه غير زدت هادو حيت كنخدم بهم بزاف، وبابي يجينيك خلاص. واخا راه معرفتش ولادي اش كيديروا ليه واش كياكلوه، المهم ما كتكملش هي الباكيه سيمانه. صافي وصابون الحجره انا كناخذ هذا المنجل حتى هو زوين صراحه. كينفعني بزاف صراحه في الطبيعه الصعاب، خصوص ديال ولدي هكانيه. كنحك ديك الحكه لاسيوس اللي وريتكم ديال ماكينه الصابون، كنحك هذيك الطبعه اللي بغيت وكنخشيها مع الحوايج، راه كيخرجوا كيشعلوا ما شاء الله. صراحه صابون هذا صابون ديال الحجره لا يعلى عليه. فكك الوحيل صراحه، كتحكي على الطبعه كتخلي واحد شويه وديك الساعه كتخرج كتلالي. صافي خديت لها البنتي هذا كتخدم بهاد الخادو، كنت بغيت ناخذ لها لاكام كامله ولكن ما تصابوش عندي الفلوس كاملين، خديت لها غير الشامبو. هاد الخادو صراحه زوين وما فيش البارابين وسيليكون، وحتى هو فيه واحد الريحه اللي غزاله، راه غني على التعريف بزبده الكاريتي ولا فوكا. وهذا وكيعجبني انا شخصيا، في واحد الريحه زوينه ما شاء الله. صافي واخا ولدي قال لي توضى غادي تتوضى واخا. صافي وخديت هذا دوسي هذا ديال الحجره، صابون الحجره هو كينفع هكا في الماعن، كينفع حتى هكا في التصبيط وشي حاجه، فيه واحد الريحه اللي هي زوينه. وهذا كان اخوتي، كانت هديه المشتريات ديالي، وكان هذا هو الفيديو ديالنا، فيديو اللي هو متنوع وفيه افاده، كله افاده. كنتمنى يعجبكم، كنتمنى ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم ولايكاتكم، تخليوا لي شي تعاليق زوينين. وكنتمنى يا ربي، كنتمنى لكل من دخل قناتي يبارطاجيها، وكنتمنى ما نكونش ثقيله على قلوبكم. والى الملتقى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.